في عمق الصحراء حيث لا شيء سوى الرمال يعيش مخلوق ذكي جائع ولا يعرف اليأس. اسمه ثعلوب. يخرج الثعلوب من خلف الصخور ببطء، يبدو هزيلا وجائعا. ثعلوب بصوت داخلي: هالريحة مش ممكن، هذا ريحة غنم، في غنم في فطور. ثعلوب يراقب القطيع. ثعلوب يختبئ خلف كثبان رملية، ينظر إلى الأسفل حيث قطيع أغنام يرعى عند مزرعة صغيرة. في مقدمة المزرعة يقف كلب ضخم رعود، وبجانبه كلب صغير نشيط برق. ثعلوب: لكن فيه مشكلة، فيه وحشين حراسة. الكبير شكله يهجم أولا يسأله بعدين، والصغير شكله أذكى من شكله. يتمدد متكاسلا، بينما برق يجري بين الأغنام. ينبح بحماس. التنكر. الثعلوب يصنع زيا تنكري، يلبس الزي تنكريا يشبه حيوان الجمل. برق يقول: رعود، انظر، في جمل غريب داخل علينا. جمل؟ جمل شو؟ سيبه، أنا متأكد أنه عابر سبيل. برق يتقدم ببطء نحو الجمل. ثعلوب يتعرق داخل الزي، يحاول المشي مثل الجمال. برق يشم الجمل، يشك أكثر، ثم يشد الحبل في إحدى الأرجل وينكشف جزء من وجه ثعلوب. برق يصرخ: رعود، إنها خدعة! رعود يقفز فجأة، يصدر نباحا عظيما، وتبدأ مطاردة مثيرة عبر الصحراء. ثعلوب يجري، تلاحقه، يمرون فوق كثبان، يدخلون كهفا مهجورا.